Ya 15 dakika olur. Onlar çıksın 15 dakika. Şimdi aynı şeyi, aynı şeyi. يلا يا محمد. Kısa maçtaki. Dini de çi? Dini beraber. Tamam süre diyor. Dema ha tabii. Em nas kin nas kin. Süre diyor bir de. Tamam. يعني طلعت يعني؟ لا هم ما يجبروا حدا. ما يجبروا حدا. ايوه، كيف معاملتهم كانوا انتم؟ كيف؟ والله معاملة كويسة. كويسة مو؟ بس الوضع صار ضيق. سيء، ضيق مو؟ سيء. وهذا؟ الوضع يعني من ناحية سن يعني. ها؟ من يا ناحية؟ من ناحية العيش. والله عيش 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 يا اخي. إيه، وين كنتوا؟ وين كنتوا؟ ها؟ وين كنتوا؟ والله كنا تحت الارض. سياراتنا، احنا عندنا سيارات، ها؟ والسيارة تحترق. تحت الارض هالبشر وين عم يناموا؟ كنا تحت حافظ نقرا كبير. نقرا لا. اوه شوف واحد. كرغيزستان، كرغيز. كرديش. كرغيز، كرغيز. وجهك وجهك وجهك. عيني. هنا هنا. فوق فوق. قصور وين؟ من القصور. وين القصور؟ في الدير. دير. ايش الوضع هنيك؟ والله تدرون بيه. شلون تناموا؟ وين تعيشوا؟ هل ممكن؟ خيام؟ كيف عايشين؟ خيام احترقت كلها. جو بالحفر. حفر؟ طيب عددهم فرق كبير. كبير. إيه. لسه في عدد كبير؟ إيه. ما يطلعوا؟ في ناس تطلع، في ناس ما تطلع. ليش ما تطلع؟ ها؟ سلبي. انت ليش ما طلعت؟ انت ليش ما طلعت؟ انا كنت مصاب. طيب وين متصاب؟ ظهري وطقم باخذ لهم شو اسمه؟ كنت مقاتل؟ قديم، اول ما انتصرت بعدها. قديم. ايش كنت عم تسوي؟ ما كنت انا اوزع طعام. توزع طعام، انت كمان كنت مقاتل؟ لا. كنت بين داعش يعني. بس ما كنت مقاتل. كيف كنت تنام؟ كيف كنت تنام يعني؟ بالحفرة. حفرة. عندهم سلاح كثير؟ شو ما تعرف؟ ما شفت سلاح عادي نفسه. مثل هدول؟ بس. او كم؟ وين بطولك مرحبا. يا اخي خلنا احسن. صح. خلي على نوش. حجي من اين انت؟ من اين؟ قلت له نزل اللي كان قال خلني مروق. خلني مروق؟ إيه. لا الحق هذا الحق عليك، انت ليش عم تعصبه للزلمه؟ ما يصير. ترى تقبلنا منه. بيروح رياضيه؟